بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسبغنا بالنعم وأكرمنا بالآلاء التي لا نحصيها، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وأصحاب الكرام وأساتذة الأعزة، يا إخواني البررة، إني أريد أن أتحدث أمامكم بهذه المناسبة السارة حول عيد الأضحى. يا زملائي، إن هذا العيد يأتي إلينا كل سنة، يأتي إلينا كل عام، نفرح بقدومه ونسر بمجيئه. نقوم مبكرا في هذا اليوم، نغتسل ونلبس لباسا جديدا، نخرج إلى المصلى جماعة ووحدانا، نؤدي الصلاة اجتماعا، نرجع ونذبح البقرة والشياه، ونقسم اللحوم بين الأقارب والجيران، نقسمها بين الفقراء والمساكين، نأكل أنواعا من الطعام الذي يطبخ باللحم، نجعل المأدبة، فنقضي هذه الأيام من الأضاحي بسرور عظيم ولطف عجيب. يا زملائي ورفقائي، والمسلمون من العالم يجتمعون في هذه الأيام في البلد المقدس، وهم يطوفون الكعبة المقدسة التي بناها إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام لعبادة الله الأحد. إنهم يخرجون إلى منى، يخرجون إلى عرفات، يخرجون إلى مزدلفة، وهم يلبسون رداءين حقيرين، ولا يكون الفرق بين العجمي والعربي، بين الحاكم والمحكوم، بين العالم والجاهل، بين الغني والفقير. والفضاء لا يزال يرتج بوحدانية الله تبارك وتعالى، وهذه الكلمات الوحدانية ترتفع من كل جانب ومن كل ناحية. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فما أحسن هذا المنظر وأعجبه وأجمله. يا سادتي وزملائي، هذه الأيام لعيد الأضحى تمر بنا ونقضيها قضاء حسنا، لكن أكثر الناس لا يعلمون حقيقتها، لا يعلمون أهميتها، لا يعلمون تاريخها. إن إبراهيم هو نبي من الأنبياء، إنه نبي جليل، إنه خليل الله، جعله نبيا واصطفاه لرسالته واتخذه خليلا. لكنه تعالى أراد أن يمتحنه، أراد أن يبتليه، فأمر أن يترك زوجه وابنه في الصحراء القاحلة، في الصحراء البعيدة، في الصحراء التي لم يكن فيها أي إنسان وحيوان، فأطاع ما أمر وامتثل ما أمر ربه، فنجح في هذا الامتحان العظيم. ثم نشأ ابنه وهو يسمع، فرأى في منامه أنه يذبحه، وكان المنام منام النبي، وكان حقا صادقا، فقال تعالى: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. وكان الابن ابن خليل الله، وكان حقا صادقا، فقال تعالى: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. ثم أخذه إبراهيم وأشجعه وتله للجبين، ووضع السكين على الحلقوم وذبح، لكن هذا السكين لم يعمل عمله على هذا الحلقوم، فذبح النعجة التي أرسلت إليه من الجنة. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. يا أحبائي وزملائي، تذكار لهذه الواقعة التاريخية فرض الذبح على الأمة الإسلامية إلى يوم القيامة، فإنها تذكرنا أن محبة الله أكبر من كل شيء، أكبر من محبة الزوجة والأولاد، أكبر من محبة الآباء والأمهات. فإنها تذكرنا ألا نتخلف في تقديم المال والأنفس في سبيل الله، وألا يكون أولادنا
وأحباؤنا فتنة لنا في ديننا، بل نتخذ هذه الطريق الأقوى. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، فعلينا أن نقضي هذه الأيام كما هو حق لها، وأدعو الله أن يوفقني ولكم ولسائر المسلمين، وأكتفي بهذه الكلمات.